إن شاء الله النهاردة سنة أولى مع نشاط هذا وهذه للصف الأول الابتدائي. بستخدم هذا مع المفرد المذكر. يعني إيه مذكر؟ يعني بقول ولد مذكر، معلم، طبيب، رجل. هذه بستخدمها للمفردة المؤنثة. يعني إيه مؤنثة؟ يعني بنت، طفلة، معلمة، مهندسة، طبيبة. معانا أشياء جمعناها مع بعضنا داخل الفصل، ومعايا دنيا بهذه ومحمد بهذا هيصنفوا الأشياء تبع البطاقة اللي هم عاملينها. اتفضلي يا دنيا. هذه أقلام، هذا كتاب. فين هذا يا محمد؟ هذه زجاجة، هذا ظرف، هذه مقلمة، هذا قلم، هذه محاية، هذا بسطور، هذه ساعة، هذا علم، هذه بلوم، هذا طبق، هذه كراسة، هذه مسطرة، هذه كعبة. أحسنتوا. قولي لي يا فرح، استخرجي بعض الأشياء من حولك وشاوري بها بهذا أو هذه. هذه كراسة، هذه مسطرة، هذه لوحة، هذا باب، هذه سبورة، هذا مكتب، هذا شباك، هذه مسطرة، هذا قلم، هذا بسكوت، هذه زجاجة، كمل. هذه معلمة، هذا أنف، هذه عين، هذا فم، هذه يد، برافو. هذه حقيبة. ها. كفاية؟ طيب يلا يا إسراء اقرأي لي نشاط رقم 1. نشاط 1. صل كلمة بالصورة المناسبة. وهذا ولد، هذا قلم، هذه بن، هذه سمكة. أحسنت. نشاط 2 يا سعيد، اقرأ لي نشاط رقم 2. صوتك. لون الصورة بهذه، هذا بلون الأزرق. الأزرق، وهذه باللون الأحمر. هنخلي التلوين ده للآخر سنة أولى، وهبدأ في نشاط رقم 3. يلا يا جنة. نشاط 3. اقرأ وصل. هذه لعب، هذه قطة، هذه شجرة، هذا بيت، هذا قرد، هذا ولد، هذه لعبة، هذه قطة، هذه شجرة، هذا بيت، هذا قرد، هذا ولد. حبيبي أحسنت. خلصت يا روضة؟ نشاط رقم 4. نشاط رقم 4. اكتب اسم الإشارة المناسبة. المناسب. المناسب هذا وهذه لكل صور. صورة. اتفضلي. الصورة ايه اللي قدامك؟ زرافة، تختار هذه. يلا اكتبي. هتبقى هذه ايه؟ هذه زرافة. زرافة. ما تكتبيش زرافة. هذه. هذا كرسي. يبقى هشاور على الكرسي واكتب ايه؟ هذا. سرير، هذا سرير. هذا. برافو. كراسة، ورقة مش كراسة. هذه ورقة. برافو عليك. هذه. اقرأيها لي بقى كده.
اقرأ. اقرأ اللي انت كتبتيه. زرافة. انت كتبت زرافة؟ ها هذا وهذا. كتبت الأولانية هذا ولا هذه؟ هذه ايه؟ هذه زرافة. ها هذا كرسي. هذه سرير. بصي كويس، بصي انت كاتبه ايه يا حبيبتي؟ ها هذا سرير. برافو هذه ورقة. برافو عليك. يلا يا فؤاد حط كتابك هنا. برافو يا سنة أولى. نشاط 5 ضع وجها. صوتك فين؟ نشاط 5 ضع وجها ضاحكا أمام الجملة الصحيحة. هذا بنت، هذه كرة، هذا علم، هذه كلب. جملة صحيحة هي ايه بقى؟ كرة، هذه كرة. يلا اعمل وجه ضحك. ينفع اقول هذا بنت؟ هذا علم. ها كمل. اقرا الجملة اللي بعديها، آخر واحدة. اه هذه كلب. تنفع؟ نحط لها وش ضحك؟ خلاص. شطار يا سنة أولى. سافة.